هي القاعة يلا كملات. هادي هي القاعة كما تتشوفوا. القاعة هادي هي القاعة كملات، خصها غير تفرج ان شاء الله. طلع على السي عامر، الله يبارك فيك، الشيفورم ديالنا هو جاب السلعة دابا، راه هو الموتور تيخوي. تبارك الله على السي عامر. غافور عامر، قول لنا شي حاجة على هاد البنية هادي. احسن بنيه في الموزه نيشان. دابا غادي نفرشوها ان شاء الله، غادي نفرشو ان شاء الله باش. السلام عليكم، معكم يوسف اللوزه. مرحبا بكم في الافراح والمناسبات. هانتوما كما تشوفوا هي القاعة كملات دابا، فرشناها 11. تبارك الله عليكم، مرحبا بكم. خصها 10 طوابل، 6 طوابل، 8، 20. مرحبا. هانتوما كما تشوفوا هي القاعة، مرحبا بكم. حنايا دابا في المازا عند العرس ديال اسماعيل العبيدي، الله يكمل عليه بالخير وتبارك الله عليكم. و ايوب الشخصية كان عندهم العرس السيمانة اللي فاتت، البنية اللي سبقيه اللي تكلم طويلة. صافي، تبارك الله على السي ايوب، تبارك الله عليك. كي جاتك القاعة اخي ايوب؟ اللهم بارك اخي، ديال اسماعيل العبيدي اخي، اللهم بارك. تبارك الله عليك السي. يجري فيها العجل اخي. يا سلام. تبارك الله عليكم وشكرا بزاف، تحية لكم. Thank you.